يهمني جدا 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 سواء دلوقتي النهارده قاعده النهارده او بعد كده اي حد عنده معلومه تفيد الجهات الامنيه لازم يبلغها، لان دي بدايه العمل الامني الصحيح ان يبقى عندنا معلومات. كل ما زادت حجم المعلومات، مثلا ده والله ده اللي منتظر يجي من الحته الفلانيه والاتجاه الفلاني، ده الاولاد بتوع البلد الفلانيه اللي بيجوا يعملوا كذا بيجوا في الساعه الفلانيه ولا في التوقيت الفلاني، ده دول لما بيجوا في الفتره الفلانيه عشان بيعملوا الحاجه الفلانيه، ده عشان يعني عاوزين معلومات تساعد الجهات الامنيه انها تشتغل، يعني ده وسائل معلوماتها ومصادرها وعندها كل الكلام ده كله، بس ده بيساعد اكتر.